مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس سأقدم مجموعة من الأفعال مصرفة إلى الفيتور أي إلى المستقبل. إذن avoir يمتلك مصرف إلى الفيتور سامبل. j'ai j'aurai سأمتلك إذن في المستقبل، ونحن هنا نتكلم عن المستقبل البسيط. الفيتور سامبل être يكون أو فيتور سامبل أي مصرف إلى المستقبل البسيط. je serai سأكون je serai، وأيضا aimer يحب مصرف إلى الفيتور سامبل. j'aimerais سأحب، إذن في المستقبل سأحب j'aimerais. وأيضا manger يأكل مصرف إلى الفيتور سامبل. je mangerai سأكل. وplacer يضع مصرف إلى الفيتور سامبل. je placerai سأضع. إذن هذه الأفعال سأقوم بتصريفها إلى المستقبل البسيط أي الفيتور سامبل، وهي في جمل، أي سأقوم بتركيب جمل أساسية في اللغة الفرنسية باستعمال هذه الأفعال المصرفة إلى المستقبل البسيط. إذن هذا الدرس ضمن قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية. Les phrases de base en français. الدرس 61. إذن قبل أن أبدأ الدرس أريد أن أقول لكم أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر، سواء القواعد أو الحوارات أو كل ما يمكن أن تستفيد منه من نصوص وقصص، وأيضا طريقة النطق والسمع. فقط اضغطوا على الروابط أسفل الفيديو، هناك روابط أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق، اضغط عليها لتجد جميع الدروس. وأيضا من أراد الأفعال المصرفة إلى لو بريزون وأيضا جمل أساسية في اللغة الفرنسية، الجمل التي يستعملها الفرنسيون، يمكنه الضغط على الرابط الأخير في خانة الوصف أو في خانة التعليق. وسأبدأ الدرس على بركة الله. إذن سأبدأ الدرس بأفوار. أفوار تعني يحصل أو يمتلك أو لديه، وهي مترادفة، كلمات مترادفة. يحصل يمتلك لديه avoir. إذن مثلا سأحصل على علامة جيدة. j'aurai une bonne note. سأحصل على علامة جيدة. j'aurai une bonne note. j'aurai سأملك أو سيكون لدي أو سأحصل. إذن j'aurai une bonne note. une bonne جيدة. note علامة. note علامة أو نقطة. نقول أيضا نقطة، سأحصل على نقطة جيدة أو علامة جيدة، مثلا 10/10 أو 6/10، أو تعني النقطة أو العلامة. إذن j'aurai une bonne note، سأحصل على علامة جيدة. الآن أتكلم عن نفسي أنا j'aurai، ولكن إذا أردت أن أتكلم عنك أنت أو عنك أنت، إذا أردت أن أقول أنت ستحصل أو أنت ستحصلين، سأقول tu auras. tu auras une bonne note. في je أضفنا ai في je، وas في tu. ستحصل أو ستحصلين. tu auras une bonne note. tu auras une bonne note. il aura une bonne note. سنحذف اس، نضع فقط a. il aura une bonne note، هو سيحصل على علامة جيدة. elle aura une voiture، ستحصل على سيارة. il aura une maison، ستحصل على منزل.
nous aurons سنحصل نحن إذا أردت أن أقول سنحصل نحن على علامة جيدة nous aurons une bonne note سنحصل على علامة جيدة نضيف ONS vous aurez une bonne note ستحصلون على علامة جيدة vous aurez une bonne note ils avec S هم سيحصلون إذا أردنا أن نقول هم سيحصلون سأقول ils auront ONT نضيف ONT ils auront une bonne note إذا نحتفظ ب AUR ونضيف له AI و AS و A و ONS و EZ و ONT ils auront une bonne note إذا أردت أن أنفي لن أحصل إذا أردت أن أقول لن أحصل على علامة جيدة سأقول سأكتب j'aurai أولا سأحصل j'aurai إذن j'aurai نحذف لأنه يلي لذلك سنحذف ونضع apostrophe j'aurai ويمكن أن أقول je n'aurai pas إذا النفي هنا je n'aurai pas une bonne note je n'aurai pas إذن ne هنا حذفنا وضعنا apostrophe je n'aurai pas إذن ne pas تعني هنا لن أحصل على علامة جيدة يعني في المستقبل لا أحصل على علامة جيدة الآن لن أحصل على علامة جيدة في المستقبل إذن je n'aurai pas une bonne note إذن ne pas تنفي الآن سأمر إلى الفعل être يكون je serai à Paris demain je serai à Paris demain سأكون في باريس غدا je serai à Paris demain سأكون في باريس غدا إذن je serai سأكون à Paris في باريس غدا demain je serai à Paris demain لاحظوا معي سنحتفظ بserai ونضيف AI في je serai à Paris demain سأكون في باريس غدا إذا أردت أن أقول ستكون في باريس غدا سأقول tu seras لاحظ أننا أضفنا AS احتفظنا ب SER وأضفنا AS tu seras à Paris demain ستكون أو ستكونين في باريس غدا ستكون أو ستكونين في باريس غدا أو إذا أردنا أن نقول هو سيكون سنقول il sera إذن سنحذف S il sera à Paris demain سيكون في باريس غدا أو إذا أردنا أن نقول ستكون هي elle sera à Paris demain هي ستكون في باريس غدا elle sera à Paris demain يمكنكم أن تكتبوا في التعليق أنتم je serai à Rabat demain أو à Marrakech أو à Algérie أو أي مدينة تعجبكم إذن elle sera à Paris demain يمكن أن نقول نحن سنكون nous serons سنحتفظ ب SER ونضيف ONS nous serons أي سنكون في باريس نحن سنكون في باريس غدا vous serez إذن vous serez أنتم ستكونون vous serez سنضيف EZ
vous serez à Paris demain. Vous serez à Paris demain. ستكونون في باريس غدا. Vous serez à Paris demain. Ils seront سيكونون. Ils seront هم سيكونون نضيف ONS نضيف ONS. Ils seront à Paris demain. إذا أردنا نقول هن سيكونون في باريس غدا. Elles seront à Paris demain. Elles seront à Paris demain. أو يمكن أن نقول أنفي أنني لن أكون في باريس غدا. سأقول je ne serai pas à Paris demain. Je ne serai pas à Paris demain. لن أكون في باريس غدا يعني في المستقبل. لن أكون. Je ne serai سأضيف ne. إذن je ne serai pas أضيف ne pas. أضع الفعل بين ne pas. Je ne serai pas à Paris demain. الآن سأمر إلى الفعل aimer. aimer يحب. aimer يحب. مثلا j'aimerais le film. j'aimerais le film سيعجبني الفيلم. j'aimerais le film سيعجبني الفيلم. إذن j'aimerais سيعجبني أو سأحب. aimer يحب أو يعجبه. سيعجبني أو سأحب le film الفيلم. j'aimerais le film سأحب الفيلم. أنا سأحب الفيلم. وإذا أردت أن أقول أنت ستحب الفيلم سأقول tu aimeras. لاحظ معي في جو أضفنا AI هنا سنضيف AS. tu aimeras سنحتفظ بالفعل بكامله AIMER ونضيف AI في جو وAS في tu aimeras le film. إذا أردت أن أقول أنت ستحب الفيلم أو أنت سيعجبك الفيلم أو أنت سيعجبك الفيلم مثلا أو ستحبين الفيلم سأقول tu aimeras le film. tu aimeras le film أي أنت ستحب الفيلم. هو سيحب الفيلم. هو سيحب الفيلم. il aimera سنحذف اس فقط نضيف a. il aimera le film. il aimera le film. يمكن أيضا أن نقول نحن سنحب. nous aimerons. nous aimerons le film. nous aimerons le film أي نحن سنحب الفيلم. nous aimerons le film. أنتم ستحبون الفيلم سنقول vous aimerez. vous aimerez le film. vous aimerez le film. أنتم ستحبون الفيلم. هم سيحبون الفيلم. ils aimeront. ONS. ils aimeront نضيف ONS. إذا تركنا الفعل على حاله AIMER aimer وأضفنا له AI وAS وA وEZ وONS وONT وتسمى للترمينيزون النهايات. إذا ils aimeront le film. بالنسبة إذا أردنا أن نتكلم عن هن إذا هم قلنا ils وهن elles. elles aimeront le film. هن سيعجبهن الفيلم. هن سيعجبهن الفيلم. إذن elles aimeront le film. ولكن إذا أردت أن أقول أنفي مثلا قلنا j'aime أحب. j'aimerais سأحب. j'aimerais سأحب le film. إذن أريد أن أقول فقط أنني قمت بتصريف أفعال أساسية إلى الحاضر.
ستجدون في هذه القائمة، أي قائمة الجمل الأساسية في اللغة الفرنسية، ستجدون أفعال مصرفة إلى الحاضر، الأفعال المتداولة كثيرا. والآن أقوم بتصريف الأفعال المتداولة كثيرا إلى المستقبل البسيط. إذن j'aimerais le film، سيعجبني الفيلم. من أراد مشاهدة هذه الفيديوهات يمكنه الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. الرابط الأخير في خانة الوصف وفي خانة التعليق هو خاص بهذه القائمة. إذن j'aimerais le film، سيعجبني الفيلم. إذا أردت أن أقول لن يعجبني، je n'aimerais pas le film. Je n'aimerais pas le film. لن يعجبني الفيلم. Je n'aimerais pas le film. إذن ne pas تعني لن، تعني لا وليس ولن. الآن سأمر إلى manger. manger يأكل. manger يأكل. مثلا je mangerai des tomates. سأكل الطماطم. je mangerai des tomates. سأكل الطماطم. لاحظوا معي je mangerai سأكل des tomates الطماطم. لاحظتم أنني أضفت أي على الفعل بكامله، تركت الفعل على حاله وأضفت له أي. je mangerai des tomates. je mangerai des tomates. سأكل الطماطم. إذا أردت أن أقول أنت ستأكل الطماطم سأقول tu mangeras. tu mangeras tu mangeras des tomates. tu mangeras des tomates. ستأكل الطماطم. tu mangeras des tomates. نقول tu mangeras des tomates بسرعة. عندما نتكلم باللغة العامية نقول tu mangeras des tomates. tu mangeras des tomates. إذن tu mangeras des tomates أو il mangera. il mangera هو سيأكل الطماطم. il mangera سنحتفظ بأ فقط. il mangera des tomates. il mangera des tomates. لاحظوا دائما أترك الفعل على حاله وأضيف النهايات لترمينيزون. إذن il mangera des tomates هو سيأكل الطماطم. nous mangerons نحن سنأكل. nous mangerons des tomates. nous mangerons des tomates. نحن سنأكل الطماطم. nous mangerons. vous mangerez هي تقرأ vous mangerez ولكن نقول vous mangerez des tomates. vous mangerez des tomates. أنتم ستأكلون الطماطم. إذن nous mangerons نحن سنأكل. vous mangerez أنتم ستأكلون. vous mangerez des tomates. أنتم ستأكلون الطماطم. هم سيأكلون الطماطم. ils mangeront. ils mangeront ils mangeront des tomates. ils mangeront des tomates. هم سيأكلون الطماطم. ils mangeront. ولكن إذا أردت أن أقول هن سيأكلن طماطم، هن جمع المؤنث السالم. elles mangeront des tomates. elles mangeront des tomates. هن سيأكلن الطماطم. elles mangeront des tomates. يمكن أن نتكلم عن placer يضع. placer يضع. placer يضع. je placerai la chaise à droite de la table. je placerai la chaise à droite de la table. سأضع الكرسي على يمين الطاولة. أنا سأضع. je placerai. نقول je placerai la chaise ولكن تقرأ je placerai.
إذن je placerai سأضع la chaise الكرسي je placerai la chaise à droite de la table على يمين الطاولة أنا سأضع الكرسي على يمين الطاولة je placerai la chaise à droite de la table يمكن أن أقول tu placeras أنت je placerai أنا سأضع tu placeras أنت ستضع إذا أردت أن أقول أنت ستضع سأقول tu placeras إذن دائما أحافظ على الفعل كما هو إذن placer وهو على في المصدر الانفينيتيف placer ونضيف فقط as tu placeras il placera هو سيضع إذن نضيف فقط il placera la chaise à droite de la table il placera la chaise à droite de la table هو سيضع الكرسي على يمين الطاولة أو هي ستضع الكرسي على يمين الطاولة elle placera la chaise à droite de la table هي ستضع الكرسي على يمين الطاولة elle placera la chaise à droite de la table يمكن أيضا أن نقول ne placeront la chaise à droite de la table ne placeront la chaise à droite de la table نحن نضع الكرسي على يمين الطاولة ne placerons la chaise à droite de la table vous placerez la chaise à droite de la table vous placerez la chaise à droite de la table vous أي أنتم vous placerez la chaise à droite de la table ils avec S ils placeront la chaise à droite de la table نضيفه ONS إذا تمرين بسيط الآن إذا أردنا أن نقوم بتصريف الفعل avoir إلى البرونون tu أي إلى الضمير أنت ماذا سنضيف في جو نضيف AI وفي tu ماذا سنضيف قلنا j'aurai و tu au ماذا سنضيف هل tu auras أو tu auront أو tu aurais وكذلك في je serai ماذا نقول إذا أردنا نقول tu seras un petit seront un petit serait وكذلك في j'aimerais وكذلك في je mangerai وكذلك في je placerai إذا قمت بتصريف الفعل avoir و être و aimer و manger و placer إلى الفيتور سامبل إن تابعتم معي الفيديوهات فأكيد أنكم ستصبحون محترفين في لا كونجيغيزون أي في الصرف والتحويل في اللغة الفرنسية إذا أريد أن أقول لكم مشاهدينا الكرام أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية أنتم بداخل مدرسة خاصة لتعلم اللغة الفرنسية مجانا حاولوا أن تتعلموا اللغة الفرنسية وذلك بالضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق هناك قوائم لقواعد وأيضا للحوارات وأيضا للنطق والسماع والقصص والنصوص ستجد مجموعة من الدروس مهمة جدا اضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق لتتعلم اللغة الفرنسية بسرعة ويمكنكم أن تضغطوا على جيم وتعلقوا على الفيديو بما يناسب الفيديو لكي أستمر في تنزيل مثل هذه الفيديوهات ويمكنكم أن تشاركوا الفيديو عبر الواتساب والفيسبوك لتعم الفائدة وشكرا لكم وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم.